رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. خوتي، راح نعطيكم عدة نصائح ان شاء الله فيما يخص المطامر، خاصة لو حابين يجوا في الفترة الصيفية. شوفوا خوتي، ما يخلق حتى واحد. bon، نقول لكم سخانة سخانة سخانة، صح سخانة، بصح إدارة الحرمين اي دايرة هذوك les ventilateurs يطلقوا في الماء في الطريق، دايرين الناس يشربوا الماء مجانا، داخل كلش conditionné. وانت تاني جيب par كيما هذه ال bob غطي بها راسك، ولا شري parapluie يكون لونه فاتح باش ما يعطيريش سخانه. دير انت الواجب تاعك، وما كاش سخانة هذيك تاع اللي تخلعكم، قال سخانه بزاف بزاف وهذيك تاع انت مهبول. انا نروح للسعوديه، نروح لمكانه في juillet ولا في اوت. خويا، مرحبا بك في السعودية في juillet وفي اوت. الحاجة الفايدة الاولى اللي تقدر نقول لك عليها هو انه l'hôtel يكون شبه فارغ، اي تخير ال chambre اللي حبيتها، تعيط ينيطوايو لك اي وقت. انا سيتها خوتي، نهضر لكم عن تجربه. شوفوا، بسم الله ما شاء الله، ها رانا في الصيف، شوفوا الغاشي الله يبارك، هام ليك هكذا. خوتي، ما يخلعكم حتى واحد. هذه النصيحة الاولى، رواحوا في الصيف، مرحبا بكم في مكه. حاجة deuxième، كاين هذه نسك عنايه، نسك Care. هذه نسك Care هذه خوتي اللي البحر يجي لهنايا، و bien sûr يكون عنده فيزا عمره ماشي سياحيه، باش تكون الامور واضحه. يجي لهنا يستكلفوا به normal ويوروا له l'hôtel تاعو، كل حاجه. المهم تكون في عنده فيزا عمره. فتحوا عفسه واحدة اخرى جديده، عندها 6 شهور ما كانتش كاينه، انا كنت هنا ما كانتش كاينه. هذه مركز حفظ الامتعه. خويا لحقت حبيت تجيب عمره sur place، مازال ما كريت اوتيل، مازال ما كريت كذا، تعطي لهم les coordonnées تاعك، تعطي لهم الامتعة تاعك، روح جيب العمرة تاعك بعقلك خويا، ومن بعد رواح روح حول هذا l'hôtel، ربي يسهل لك امورك ان شاء الله. حاجة واحدة اخرى، اللي يجي معاه دراري صغار تهبطوا منا تحت، الله اعلم، سقسيو. على كل حال كاين وين يديروا له اساور دراري صغار، يديروا لهم bracelet en cas يتبحروا. اي policier ولا اي شخص يشوف ولد تائه فيه ال bracelet، ال bracelet راح يكون فيه جميع المعلومات تاع هذاك الطفل، راح يجيبوه لك للدار. وباذن الله مازال ما سمعنا بولد هنا تبحر ما لقاواش ولا بعد الشر. هاد الامور هذوما بسم الله ما شاء الله. الامور اللي كاين مجانا في الحرم، الحاجة الاولى العربة شريطه تاع ذوي الهمم، ولا كما يقولوا تاع les handicapés. هذوك وين يمدوهم خوتي؟ يمدوهم مور شارع غزه، منا تبع الطريق هذه برك، طريق على droite، على يدك اليمنى منايا، تروح ليهم تعطي لهم soit carte d'identité ولا اظن عفسه، المهم هكذايا باش يشدوها لك، ولا ال passeport، ولا يعطوك العربة تاعك. تكمل كاع العمرة تاعك، تكمل كلش، يرجعوها لك. وكذلك قلنا نشربوا الماء مجانا. انا دوك راح نجيب شوية ماء خاوتي. راح تقول لي ما زمزم، ايه على بالي ما زمزم، بصح الماء هذاك نقدروا نطيبوه به، نواسو به، وهذوك القراع كيما يديروا كاع الجزائريين نعاود نعمروهم ما زمزم ونجيبوهم البلاد. بسم الله ما شاء الله. الحاجة المليحه في عمره الصيف انه راك تعطش بزاف. كي تعطش بزاف تشرب الماء بزاف، و imagine انت واش من الماء اللي تشربه بزاف، تشرب بزاف ماء زمزم. يعني لا كنت في الشتاء انت تشرب ريتلا ونص، تولي في الصيف تشرب 5 ولا 6 ريتلات لا ماشي اكثر. يعني نعمه في نعمه في نعمه دائما وابدا. نذكركم الصلاة في الحرم ب100,000 صلاة. قلنا اللي يصلي نهار complet خمس اوقات في الحرم وكأنه صلى فايت 200، الأجر أنا نقول هو الأجر تاع فايت 277 سنة. هذه دائما نقولها ونعاودها. قولوا لي علاه، لاخاطش كاين المتابعين تاع القناة تاعي انه يدخلوا الفيديو الاخرانيين والفيديو الاولاني، يدخلوا الفيديو الاخرانيين والقدم ما يشوفوهمش. لذا دائما وابدا نعاود هذا النصائح مرارا وتكرارا باش الناس اللي يدخلوا جدد يستفادوا من هذه الامور. خوتي، اللي يحب ندعو له يدير لنا commentaire، يحط لنا الاسم تاعو، نديروا له تخصيص الدعاء، لا قدرنا ربي ان شاء الله ندعو له في الحرم، كل دعاء مستجاب باذن الله. نذكر حاجة واحدة اخرى خوتي، اصحاب ال dialyse مرحبا بهم في الحرم المكي، مرحبا بهم يجيبوا عمره، شريطة ان يجيبوا كوارطهم مترجمين باللغة العربية او الانجليزيه، اللغة الفرنسية هنا ما تاكلش. غير الحق خوتي يروح لاقرب مستشفى. ياخذ ال rendez-vous تاعو، يدير dialyse تاعو عادي ويجيب العمرة تاعو عادي. خاوتي، ادعوا لاخي بالشفاء، او شوية مريض، ربي يستركم ويحفظكم. هنا رانا على خطى لاجياد السد، اجياد المصافي جاية كيما من الفيديو القديم تاع فندق روعه الشموخ. هذه اجياد السد تدي الفندق ميسان المشاعر، تدي الفندق انفينيتي، تدي، استغفر الله، الكثير من الفنادق قريبه من الحرم. الميزة تاعها انها قريبه من الحرم. Bon، راه تسنى فيكم فيديوهات جديدة واحد اخرين ان شاء الله، نصائح اخرى. كونوا اوفياء لقناه علي باي جو. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. اخوكم علي باي من مكة المكرمه. السلام عليكم.